كان في مرة ملك بيحكم دولة كبيرة جدا. في يوم قرر انه يعمل رحلة برية. لما رجع كانت رجليه ورمت بسبب المشي، فأصدر مرسوم أمر بتغطية كل شوارع المدينة بالجلد. لكن أحد مستشاريه أشار عليه برأي أفضل، انه يعمل قطعة جلد صغيرة تحت رجله، وكانت دي بداية فكرة النعل. العبرة من القصة دي، إذا حبيت تعيش سعيد في العالم ما تحاولش تغير كل العالم، غير من نفسك الأول. دي باختصار فكرة الحياة، تغير من نفسك لحد ما تحقق السعادة الحقيقية مش المزيفة. ولو حققت المرحلة دي من السعادة يبقى ثق إن هواك على نفس درب هوى الله، وساعتها هتكون حققت المعادلة، بترضي ربنا وعامل اللي عليك في نفس الوقت، مستمتع بالحياة على أكمل وجه. مش هتحتاج ساعتها تقول سيبوني أعيش أنا اتخنقت. دكتور أحمد، زي حضرتك؟ يا أهلا بيك، إيه الأخبار؟ هو فعلا دي معادلة صعبة إن الواحد يعيش حياته وفي نفس الوقت بيرضي ربنا، وفي نفس الوقت ما يحسش إن هو مخنوق في أوقات. طيب خليني أشرح لك الأول معلومة كده بسيطة عن كلمة الحياة، وأنا هقول لك وجهة نظري فيها. يعني لأن في فرق عشان تفهم زي ما قلنا المعنى الحقيقي للكلمة. شوف الضد بتاعها عشان تبقى عارف. فالحياة ضدها الموت أو عكسها الموت، وفي فرق ما بين الموت والوفاة. مش كل متوفى مات، ومش كل مقتول مات. يعني حتى انتبهي كده، ربنا بيقول أفإن مات أو قتل، لأن دي حاجة ودي حاجة. كويس؟ هي ميتة دي متخيلة إنه مات لوحده وقتل حد قتله. ما أنا هقول لك أهو. لا بس شرط، ما هو انتبهي كده. في ناس عايشين ميتين دلوقتي، في ناس موجودين معانا في الحياة ميتين. كويس؟ وفي ناس اتقتلوا أحياء، اللي عند ربهم يرزقون. أيوة. انتبهي كده. النفس، انت عارفة علماء بيقسموها النفس المطمئنة، والنفس الأمارة بالسوء، والنفس اللوامة. حلو كده؟ تمام. طول ما النفس المطمئنة هي السائدة، دي الحياة. وبالتالي لو جسمك مات او اتقتل او اتقطع، انت حي، سواء هي جوه في الجسم او بره الجسم، هي حية مش هتموت. حلو كده؟ وبالتالي عشان كده يمكن في حلقة الشهداء قلت لك مش كل الشهداء ميتين. الناس متبرمجين ان الشهيد يعني مات. لا، في شهداء عايشين معايا. وبالتالي كلمة شهيد هنا اللي بيشهد كل آيات الله محققة قدامه، فهو شايفها وعايشها. وبالتالي الشخص ده بيكون ماشي في السبيل اللي ربنا حطه صح، فتبقى حياته جنة. وبالتالي ده اللي هو لما يكون في قتال او يتقتل، جسمه هو اللي بيدفن، ونفسه بتستمر في هذه الحياة الى ان تدخل الجنة ان شاء الله. في ناس بقى عايشة لا تطبق التعليم اللي ربنا قالها لنا، فهو بيموت، نفسه بتموت، وتبقى بس النفس الأمارة بالسوء. فده بيعتبر ميت يعني بحكم الدين. يعني بتموت يعني مات. يعني النفس المطمئنة واللوامة بتكمن، فده في عرف الدين اسمها ماتت، ولكنه بيكون عايش معانا عادي. ولكن كل تفكيره ازاي يضر، ازاي يأذي، ازاي شهوات الدنيا اللي محركاه، ده يعتبر ميت. وهديكي أدلة حتى لما نتكلم فيها من ناحية دينية. تعالي ناخد جولة كده كالعادة في الكتب السماوية، نشوف الحياة اتقال فيها ايه. في الزبور: تعرفني سبيل الحياة، أمامك شبع سرور، في يمينك نعم إلى الأبد. وفي الزبور أيضا: لأن عندك ينبوع الحياة، بنورك نرى النور. بيكلم ربنا سبحانه وتعالى: هلم أيها البنون استمعوا إلي فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب كثرة الأيام ليرى الخير؟ صن لسانك عن الشر، وشفتيك عن التكلم بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلامة واسعى وراءها. ده معنى الحياة. في التوراة: لأننا عبيد نحن، وفي عبوديتنا لم يتركنا إلهنا، بل بسط علينا رحمته أمام ملوك فارس ليعطينا حياة. وفي آية ثانية: وإنما ننتظر تلك الحياة التي يهبها الله الذين لا يصرفون إيمانهم عنه أبدا. في الإنجيل: ولكن إذا أردت أن تدخل الحياة فاحفظ الوصايا. وفي آية تانية: هذا كان في البدء عند الله، كل شيء به كان، وبغيره لم يكن شيء مما كان، فيه كانت الحياة، والحياة كانت نور الناس. وفي آية تانية: الحق الحق أقول لكم، إن من يسمع كلامي ويؤمن بالذي أرسلني فله حياة أبدية،
ولا يأتي إلى دينونة أبدا بل قد انتقل من الموت إلى الحياة. في القرآن: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وآية تانية وانتبهي كده: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. وآية ثالثة: والذين يدعون من دون الله، اللي بيعبدوا حاجات تانية بدون الله، ربنا سماهم ايه بقى؟ والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. وفي آية تانية: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله والرسول إذا دعاكم لما يحييكم. وبالتالي أي حد بيطبق التعليم الدينية الصحيحة اللي ربنا أنزلها بتتحول حياته إلى حياة حقيقية. الحياة الحقيقية بقى من منظور النفسي معناها إيه؟ إن أنت أقل شيء بتعمله بيضفي عليك استمتاع وراحة وهدوء، تبقى مستمتع في حالة سكينة وفي حالة راحة. معايا؟ الإنسان بقى اللي فاهم التعليم الدينية غلط أو اتقدمت له في شكل إجبار أو في شكل قيود أو في شكل إرهاب أو تنفير مثلا أو ترهيب وتخويف، بيعتبرها خنقة. فتلاقيه لا إراديا يقول لك: يا عم أنا عايز أعيش معناه إيه بالنسبة له؟ أبعد عن القيد وأحس الحرية. عشان كده هنتكلم في الحرية الحلقة الجاية إن شاء الله. فاللي بيحصل إن أنت ما تقولش أنا عايز أعيش وأنا عايز أموت، لأنك لو عرفت إن البعد عن الحاجات دي هو موت. عارفة الموت؟ خلينا نشرحه برضو بمنظور بسيط شوية. الموت معناه إنك تبقى في الحاجات اللي أنت عايزها ومش حاسس بطعمها، معناه إنك تحقق النجاح اللي أنت كنت بتحلم بيه ومش حاسس له طعم، معناه انك تخرج تتفسح ومش حاسس طعم الفسحه. ما هي بقى في النقطه دي، طب ما هو ممكن انسان يكون فعلا بيمشي بما يرضي الله بقدر الامكان. اكيد كل انسان بيذنب، يعني بيعمل ذنوب اكيد في حياته، لكن الصوره العامه انه ماشي بما يرضي الله وراضي عن نفسه وكل حاجه. لكن بيحصل اوقات كتير الانسان بيلاقي نفسه مش ايه السبب، انا مش سعيد، ما هو انتبهي بقى، متضايق. شوفي، سميها باساميها. ليه سميتيها بما يرضي الله؟ قولي يظن انه يرضي الله. لا يمكن انسان عايش بما يرضي الله وما يحسش استمتاع وسعاده من جوه، مستحيل تركب الاثنين مع بعض. ما هي عمرها ما توصل للكمال اكيد. ما انا بقول لك انتبهي كده، انتبهي. لو قلت لك الدين 100% حاجات، اللي بيعمل 5% صح بيحس السعاده دي، وبيبدا بقى 10 20 ده درجه زياده الاستمتاع. ده انا بقول لك اقل حاجه، يعني مش بقول لك ان لازم يكون عامل كل حاجه صح، لا. ولكن اللي حاصل، يعني شوفي، مش قلت لك في حلقه من الحلقات مره ان الدين في القران مثلا لم يامرنا ابدا صلوا، ولكن امرنا اقيموا الصلاه. اقامه الصلاه في حد ذاتها هتخليك مستمتع. يعني اللي بيصلي صح لو كان في قمه النرفزه او الغضب ويدخل يصلي بيتغسل يخرج مستمتع لو صلاها صح. ده اول درجه بس. عشان كده بقول يعني لما تسمي الحاجه باساميها وتقول، يعني هديكي مثال، مثلا ساعات برضو بعض الناس يجي في شكوى مثلا من زوج وزوجه، تقوم الزوجه قايله لي ايه كلمه بتضحك شويه، وانا ساعات بنكشهم كده، تقول لي والله العظيم انا عامله كل حاجه بما يرضي الله وهو مش عاجبه برضه. اقول لها ده ظنك انت، سميها باساميها. لا يمكن تكوني عامله كل حاجه صح يحصل مشكله. طب امال ليه احنا في الاذكار حتى بنقول اللهم نعوذ بك من الهم والحزن؟ معناه انه وارد. يعني ايه اذكار اصلا؟ ما هي دي مشكله برضه. انا عشان كده مش عارفه اتكلم. الناس لكن بنستعيذ من الهم والحزن. لا انتبهي كده، الاذكار او الذكر، خلينا نتكلم على الذكر طالما جبنا سيرته بقى. الذكر هي قوانين الوصول للاهداف. بمعنى ده معنى كلمه الذكر. حلو كده. وبالتالي ربنا بيقول في القرآن مثلا: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. احنا كنا زمان بيقولوا لنا ذكر يعني اللي بيبعد عن ربنا ومش بيعمل الدين والكلام ده، صح كده؟ وكنا متبرمجين على كده. وانا بكررها، كنا متبرمجين على كده. ولكن اللي سافر بره وشاف الناس، ما في ناس ما يعرفوش حاجه عن الدين، مستمتعين يا سيدي اهو، وحياتهم كويسه. فاكيد المعنى اللي اتقال لنا هو اللي غلط. لما انا كبرت بقى ودخلت علم نفس ودرسنا، في كتاب وارجو الناس يسمعوه يقروه، كتاب اسمه سيكولوجية السعادة. بدأوا يعملوا ابحاث على السعداء من كل الديانات وكل الجنسيات وكل الوظائف، وجدوا الآتي: في مسلمين سعداء وفي مسلمين تعساء، في مسيحيين سعداء في مسيحيين تعساء، في ملحدين سعداء في ملحدين تعساء،
بالظبط. من كل دوله بقى. مم. في مصريين سعداء، مصريين تعساء، سعوديين، مم. فمش عارفين يمسكوها. مم. اكتشفوا ان السعاده ليها قوانين، اللي يعملها هو اللي بيكون سعيد. القوانين دي بقى هي اللي موجوده في الدين ومحدش واخد باله منها. وبالتالي هديكي مثال كده، واحد بيصلي بيصوم بيزكي بيعمل العبادات او النسك بقى، مم. اللي هو فاكر ان هو كل الدين خلاص، ولكنه ما بيسامحش، دايما شايل الغل جواه. فهو كده هيبقى تعيس، مش هيدوق طعم الراحه، لانه اعرض عن ذكر السعاده، رغم انه بيعمل كل العبادات اللي من وجهه نظره عملت كل حاجه. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي انتبهي كده، لو انا النهارده اكلت اكله ممتعه، واحد عزمني على محشي مثلا، وانا باكل الاكل لقيت طعمه رائع جدا وجميل جدا جدا، كده الراجل اللي عمل المحشي ده هو اهل ذكر في المحشي، مش اهل ذكر في الطبخ. عشان كده هديكي مثال برضو، وارجو الاباء والامهات يسامحوني فيه، واعملوا نفسكم مش ما سمعتوش، عدوا كده بسريعا كده. اي اب وام بيتخانقوا، بينهم حرايق، بينهم مشاكل، اوعوا يا بنات او يا اولاد تاخدوا منهم نصيحه في الجواز، لان هم اهل الذكر في المشاكل دلوقتي. وبالتالي انتبهوا، اهل الذكر معناها شخص انت شايفه في المجال او في الحاجه النتيجه اللي انت عايزها ووصل لها، فاكيد هو عارف قوانينها، روح اساله بقى. لان مره كنت في محاضره، فواحده بتقول لي يا دكتور انا سالت اهل الذكر ودوني في داهيه. قلت لها ليه يا بنتي؟ اكيد انت فاهمه معنى غلط، يعني ايه اهل الذكر؟ سالتي مين؟ قالت لي في راجل جنب الجامع بتاعنا بيقرا قران كتير كل يوم وهو بيشحت، فاكيد اهل الذكر بيقرا قران كتير. ده مفهوم عن اهل الذكر. وبالتالي مش معنى الذكر بيذكر ربنا كتير، لا. فبرضه معنى الذكر بقى اللي ربنا قاله لنا، اللي جايه منها الاذكار، اللي هي القوانين وصولك للاشياء. وبالتالي انا النهارده مثلا ربنا يغفر لي استغفر، صح كده؟ فاحنا اتبرمجنا كالبغبغانات، سوري يعني، وانا بستخدم كلمه بغبغان وتقبلوها مني بصدر رحب كده، عشان ايه؟ يعني يخلي البساط احمدي عشان نعرف الدنيا صح. السبحه الصيني دي دايما بقولها للشباب في الكورسات، السبحه الصيني انا ماسكها كده، استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. انت كده استغفرت؟ انت كده بتبغبغ، ما تقوليش بعمل ذكر ولا بستغفر. ليه كده؟ معلش انا اسف، شكلك عايز تطلعي فاصل دي واحده. لو انا النهارده والدتي ولا زوجتي ولا حد من اخواتي عملت له حاجه وزعلته، انا بروح اللي انا بعمله ده اللي هو بخليه يسامحني، ده اسمه استغفار. فتخيلي كده رحت قدام مراتي ولا مامتي، سامحيني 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 سامحيني، سوري يعني هتعرفي اللي هيحصل ايه؟ باللي في ايديها على طول. لا بس ما اقولش انا سامح، انا استغفرت او طلبت ان هو يكون حاسسها يعني، ده اللي بتكلم. حتى لو هيستغفر 100 مره بس يبقى حاسسهم. ده اللي بتكلم فيه بقى. طب نطلع فاصل ونرجع. نطلع فاصل ونرجع تاني. بنتكلم النهارده عن مفهوم الحياه. كمل يا دكتور. حاضر. فالنقطه المهمه ان احنا في اوامر كتير موجوده في ديننا حولناها لشكل بغبغي. مش حاسينه، بنكرر مش بنعيشها. يعني هديكي مثال كده، لما واحد يجي يقول انا استغفرت النهارده 1000 مره، انا بفكر تفكيره بسيطه كده، ليه؟ هو انت احسن من النبي؟ سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام كان بيستغفر في اليوم والليله، يعني الاثنين 70 مره، 70 وشويه. انت احسن منه يعني؟ يبقى كده عاملها غلط. انت ممكن تقعد مره واحده بس تعيشها، يبقى عملت الاستغفار، تحسها، تعيش فيها، مش تبغبغها. هديكي مثال تاني. ربنا قال لنا مثلا ان الدعاء اللي بينجي من المصايب، زي ما قلنا في حلقه من الحلقات، حلقه تقريبا الجزاء، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اقعد قولها للصبح، اقعد قولها كل يوم 500 يوم، بس لسانك بس زي قلتها، لكن معناها انها ذكر، انك تتذكر ان لا اله الا الله، ما يبقاش هواي اللي بيحركني، ولا افكاري، ولا بستمد معلوماتي ولا عبادات من الناس، ولا من غل ولا من حقد ولا من الكلام ده. ادي واحد. قبل ما اتحرك بسال الناس المتخصصين في الموضوع اللي عايز اعمله. ادي اتنين، سبحانك اني كنت من الظالمين، يعني بستشعر ان انا اللي عملت حاجه غلط وانا اللي ظلمت نفسي. يبقى وانا بقولها حاسس كل ده، يوم برامج الافكار بقى والادوات اللي تخرجك تطلع لك بصوره سهله وسريعه في عقلك وتوصل. يبقى لما تقولها بجد مش بلسانك. صح، دي وصلت، وفعلا دي اكيد هتفرق مع الواحد لو حسها. لكن لو رجعت بقى للدعاء اللي هو اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن، كويس، هل ده معناه ان اي انسان عنده هم يبقى هو مذنب في حق نفسه، ولا الواحد بيستعيذ منها ممكن تبقى حاجه نفسيا، حاجه طارئه؟ حلو قوي. هو اللي بيستعيذ على حالتين، اما انه بيستعيذ من شيء واقع عليه الان، او بيستعيذ من شيء عشان ما يجيش. تمام، حلو كده. لو انا بستعيذ من الهم والحزن وانا دلوقتي عايش فيهم، يبقى انا اكيد عملت حاجه. ادور بقى انا عملت ايه، مش اكتفي بالكلام واسكت. معايا؟
لو انا واقع في الهم والحزن دلوقتي، يبقى اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن زي قلته، او مش زي قلته عشان ابقى برضه دقيق شويه، ده جزء بسيط، لكن لازم ادور انا عملت ايه واحاول اشيله عشان يتشال. لو انت ما عملتش كده هتقعد طول حياتك في هم وحزن وعمال تدعي على الفاضي، او مش على الفاضي، هتاخد بيها ثواب، هيشيل لك جزء صغير، لكن هتلاقي برضه لازلت في الهم والحزن. لكن الدعاء ده اساسا جاي عشان تدعيه انه ما يجيلكش اصلا، هيبقى وقايه مش لما تقع فيه. فانا لما ادعيه من بدري وانا دلوقتي في حاله سعاده وفي حاله راحه واستمتاع، اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن، انا بامن نفسي انه يجي لي وبفضل اركز في الايجابيات. لو جالي يبقى انا عملت حاجه، بسرعه اقوم صاحي وشايف انا عملت ايه. اديكي مثال تاني عشان برضو كده، عشان كده بقول برضو لازم نتدبر، لان في ناس كتير بتاخد معلومات او كلام ديني زي ما اتفقنا من غير ما يتدبروا فيه ولا يفكروا فيه، وماشيين بنفس السيستم اللي كان عليه بعض السابقين. عارفين ان ربنا امرنا نقرا القران، صح كده؟ وعارفين ان ربنا يعني حتى في ايه في القران واتلو ما اوحي اليك من ربك، وايه تانية انما امرت ان اعبد رب هذه القريه التي حرمها والبلده التي حرمها له كل شيء وان اكون من المسلمين وان اتلو القران، صح كده؟ الذين يتلونه حق تلاوته. تلاوه معناها ايه بقى؟ بغبغه؟ لا تلاوه معناها اقعد كده اقرا من غير ما افهم انا عملت ايه؟ انت قلت لا طبعا عشان عارفه ان انا هدخل فيكي جامد، قلتي لا بس فعلا هو الواحد مش هيطلب كده وخلاص. طب انا عايز اعرف يتلو معناها ايه بقى؟ بمنتهى البساطه، ودلوقتي بقى عندنا كمبيوترات وعندنا ربنا مدينا نعم ما كانتش موجوده عند السابقين، هطلع كل الجذور بتاعت يتلو تلا تلو عشان اعرف المعنى ايه. هتلاقي في ايه في القران بتقول والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها معناها ايه بقى؟ قعد يقراها زي البغبغان؟ ولا تلاها يعني مشي وراها يمين يمين شمال شمال؟ يبقى يتلونه حق تلاوته معناها ينفذوا اللي فيه بحذافيره، مش يقعدوا يقروه خلاص. ده حتى في آية في القرآن اللي هي تحريك اللسان بقى، اللي احنا بنعمله دلوقتي اسمه تحريك اللسان. ولا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه القرآن فإذا قرأناه فاتبع. يبقى الأمر بالاتباع مش بإنك أقعد أقول كده وخلاص. طب الكلام اللي حضرتك بتقوله ده كله ايه علاقته بمفهوم الحياه وان انا هعيش سعيد؟ اللي هو لازم اطبق كل الكلام عشان اعيش سعيد؟ مفيش سعاده من غير كده؟ لا، لازم اطبق كله. ما قلتش لازم اطبق كله، ولكن اول ما تبدا تطبق مفهوم جديد، بمعنى مش قلنا مره قبل ما اعمل اي حاجه لازم اعرف مصدرها جاي منين وابدا اعرف الحكمه منها عشان اعملها بحب، اعرف غايتها يعني. بس ابدا اعمل كده، وبالتالي كل ما تبدا تعمل حاجه هتلاقي الغايه بتاعتها بقت ممتعه، مره في مره في مره تلاقي الدنيا بقت عمال تزود بقى، يعني كل شويه بتطبق حاجه كويسه. هي دي القوانين بتاعت الحياه يعني. أيوة. يعني ليه فعلا في حد اجنبي عايش حياته حلو جدا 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 وبيموت وهو سعيد برضه؟ اقول لك حاجه، وبيعمل ذنوب كتير لكن ما بيتجازاش. هقول لك حاجه، لا بيجي له جزاء بس انت ما بتعرفيهاش، انتبهي كده. ممكن طبعا. هقول لك حاجه مهمه قوي، لو رحتي اللي سافر بره هيلاقيهم بيطبقوا الجانب الخلقي اللي في الدين عندنا، اللي ربنا امرنا بيه اصلا، ملموسه في حاجات كتير مش كله ولكن وبيطبق. ما هو عشان كده انتبهي كده، مش قلنا قبل كده في حاجه اسمها ذنوب جوارح، في حاجه اسمها ذنوب قلوب؟ طيب ذنوب القلوب عند ربنا اخطر مليون مره من ذنوب الجوارح. بمعنى هديكي مثال، مش قلنا ان بعض الظن اثم؟ صح كده؟ يعني انا من وجهه نظري مره قعدت اعمل بحث كده، ربنا قال ويل في القران لمين؟ لقيتها كلها ذنوب قلوب. ويل لكل همزه لمزه، ده ذنب قلب معايا، عمال يهمز ويغمز وكده. ويل للمكذبين، ذنب قلب. حد جاله قال له ان في رسول كذب، ده ذنب قلب. حد بيقول له خير يا عم، خير مين اكذب؟ ويل لكل افاك اثيم. والافاك الاثيم معناها ايه؟ بيسيء الظن في الناس وبيحكم عليهم افكا من غير ما يشوف. احنا هنعمل كل الكلام ده، فاكيد ويل عايش في الويل على طول وفاكر نفسك بتعمل الدين. في ناس كتير عايشه على كل ده، بتهمز وتلمز، عايش في سوء الظن اللي هو الاثم معايا. ده بصي في ايه في القران، ان شجره الزقوم طعام الاثيم كالمهل تغلي في البطون. شايفه الكلام الكبير في القران بيجي مع ذنوب القلب اللي الناس كلها عايشه عليها ويحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ما تقولش اعمل الدين بقى يعني. فلو وقفت كل ده هتعيش سعيد. يعني المعنى اللي حضرتك فعلا بتقوله ان عشان دي فعلا بتيجي في اذهاننا، ما في ناس كفار لكن سعداء في حياتهم. أيوة. فهل فعلا ان في منظومه قوانين منظومه قوانين لو طبقها حتى بالفطره؟ ايوه، اللي بيطبقها بيعيش سعيد حتى لو ما يعرفهاش. وبالتالي هي عندنا ما بنعملهاش.
هي دي المشكله. وهي في التعاملات وفي اخلاقيات أيوة. التعامل. يعني حتى في احد الائمه او العلماء الكبار، مش فاكر هو مين بالظبط او مش متاكد لان سمعتها من كذا اتجاه، يعني بيقول ذهبت الى الغرب وجدت اسلاما بلا مسلمين. مش الغزالي عايشين، تقريباً؟ مش فاكر هو مين، عشان كده سمعت مره الغزالي مره اروع الامام الشافعي، المهم مش عايز المقوله، مش مهم مين اللي قالها. أيوة. وجئت للعالم الاسلامي وجدت مسلمين بلا اسلام. هي دي نقطه، انت مسمي نفسك مسلم يا فرحتي. يعني انا عندي وجهه نظر كده قد تكون غريبه شويه على بعض الناس، ولكن انا هقولها وربنا اللي بيحاسبني عليها. ربنا بيقول الذين يتبعون النبي الامي. يتبعون معناها ايه؟ بينفذوا اللي هو قاله. وبالتالي اللي بينفذ حتى لو ما يعرفش هيحصل له النتيجه الايجابيه. مش ساعات الانسان بيعمل حاجات الشيطان موسوسها له وهو ما يعرفش، هو كده بيتبع الشيطان، رغم ان انت ما قعدتش تجيب كتاب الشيطان كده وتشوف بيعمل ايه وتعملها معايا. فانت الشريره يعني هي فانت بتعمل الحاجات اللي الشيطان بيوسوس بيها، فانت الان تتبع الشيطان. كذلك هم برضو لما يسامحوا بيتبعوا النبي حتى لو ما يعرفوش، بينفذ اللي النبي بيأمر بيه، يقوم عايش سعيد. سنه الحياه يعني. ايوه. وبالتالي عشان كده بقول ده كتالوج، لما تعيشه هتعيش الحياه بجد. عشان كده هرجع اقولها تاني عشان الناس كلها تخليها حلقه كده في ودنها. اذا ما كنتش سعيد مستمتع وفي كامل الصحه والعافيه، واذا ما كانش الرزق بيجي لك تام من كل اتجاه، اعرف انك مش عايش. والنبي دي خليها حلقه الصبر نقولها باستفاضه شويتين. اعرف انك مش عايش، ما بتطبقش الدين صح او واخده من مصدر صح. هنفتحها بالتفاصيل في حلقه الصبر، بس كنت عايزه اقول حاجه. يعني مثلا على سبيل المثال الواحد ساعات بيجيله فعلا شعور بالحزن بالضيق وبيروح دكتور نفساني علشان يعالجه. حلو قوي. وممكن دكتور هيكتشف له مثلا انه لو هو دكتور فعلا اتجاهه ديني وبالعلاج بالاسلام وكده، هيكتشف لي مثلا حاجه في حياته غلط وهيمشيه في السكه دي. طيب. ما فيش امراض اسمها امراض الحزن، مرض حاجه غصب عن البني ادم. حلو. هقول لك حاجه بقى، علم النفس بيقول على الحزن والخوف والاكتئاب والقلق امراض سببها افكار سلبيه بيسموها نيجاتيف ثوتس. حلو كده، ده المنظور العلمي. النيجاتيف ثوتس دي اللي هي في الدين اسمها الشيطان، لازم اللي هي الوسوسه. حلو كده. وبالتالي عايزاها مش دين، افكار سلبيه. الحزين افكاره السلبيه عباره عن ايه؟ الحزين بتلاقيه دايما بيفكر في الماضي ورفضه، يحزن على طول، او في المستقبل وقلقان. انا هقول لك لا، اللي بيفكر في الماضي ورفضه او متضايق منه، ايه اللي بيحصل؟ بيحزن، يتألم، بيتعذب، بيبقى عنده احباط. خلاص. طيب اللي بيفكر في المستقبل ورفضه، فكره تحصل له او خايف من حاجه تحصل له، ايه اللي بيحصل؟ يحصل له قلق، توتر، خوف، رعب، توجس. ازاي نطبق مفاتيح بسيطه كده تخلينا سعداء في الحياه؟ اول حاجه خدها قاعده كده، المفروض اللي ماشي صح بتلاقي نفسيته مستمتعه وحيه. حيه وهو بيذاكر، حيه وهو بيعمل شغله في البيزنس، حيه وهو قاعد بيعمل ايا كان اللي بيعمله مع مراته مع اولاده، نفسي حيه. انت بص بقى، شعور بالسعاده ده احساس ممكن واحد يدرك ان انا سعيد، يعرف يدركها، ولا ممكن يكون هو سعيد وحاسس ان هو مش سعيد يعني؟ لا بيعرف يدركها، طعمها حلو. النفس بيكون مريح. يعني لو عمل كده بيحس بالحياه ماليه نفسه من غير ما يعمل حاجه، كده هو حي، كده هو ماشي صح. حلو كده. اذا انت بقى الحاجات اللي انت بتعملها في حياتك لقيت المتعه فيها عماله تقل، ولقيت المتعه، الحاجات اللي كانت ممتعه زمان ما عادتش دلوقتي ممتعه او بقت اقل قوي، اعرف انك نفسك بدات تموت. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي ابدا بسرعه صحصحها، واللي بيصحصحها هي العبادات اللي ربنا امرنا بيها. اسهلها الصدقه. لو نزلت شفت حد تعبان مخنوق متضايق واديته صدقه وشفت عينيه الفرحه، هتلاقي الفرحه بقت جواك وبقيت مستمتع ومرتاح. تمام. لكن وبالتالي كل الاوامر بقى اللي احنا بنسميها الاخلاقيات او القيم اللي هي من صلب ديننا اصلا، يعني ربنا بيقول بسم الله الرحمن الرحيم، انما امرت ان اعبد قل انني هداني ربي الى صراط مستقيم دينا قيما. ملة ابراهيم، فالدين قيم كمان. وبالتالي كل ما عملت القيم كل ما بقيت مستمتع ومرتاح وسعيد وبقيت نفسك حيه. لان النفس، وخدوا الكلمه دي تسريبه كده من احد الكورسات، النفس غذائها القيم. غذائها القيم. شكرا جدا يا دكتور احمد. انا اعتقد المواضيع دي فيها حاجات تفصيليه هنتكلم فيها برضو في الحريه وفي حلقه الصبر، اخر حلقتين ان شاء الله الجايين باذن الله. اشكركم جدا واشوفكم على خير باذن الله.